ملي تكوني سايقه الطوموبيله ديالتك وتبان لك هذيك البلاكه ديال قيف، وياك توقفي، راها مكتوب فيها قيف ماشي قيفي. قيف للرجال، اما انتم العيالات ما كاينش اللي يوقفكم. عسيري. ملي تعطي قلبك لشي واحد وما يعرفش بقيمته، بحال اللي عطيتي ورده للحمار وكلاها. هادي واحد المرأة تخاصمت هي وراجلها، وهي تقول لي كون اخديت ابليس وكاع ما خديتك التاق، هو يقول لها لا يجوز شرعا المرأة تزوج بخوها. هذا واحد جدي قال لي يا وليدي خذ الطويلة الا وقفت تبان وإلا جلست زيان. واحد جداتي قالت لي يا وليدي خذ القصيرة وضمها والطويلة رجعها لامها. دخلت عليكم بالله، واش انا غنتبع جده ولا نتبع جدي؟ الوالدة قالت لي شوف وليدي ملي تبغي تزوج خذها تكون غليظة، ماشي الترقيق وهي رقيقه تبغيو عاد تعانقوا وتبداو تقرقبوا علينا تما بحال الكيسان ديال العنبه. الا شفتوا الراجل شاد من يد مرته في السوق وسيرين كيتقداو، عداك وتسحبوا هذيك هي الرومانسية. هو عارف الا مشى حتى تلق ليها من يدها، حق الله العظيم تتشري ليه السوق كامل. هادي واحد المعلمة عيطت لواحد الأم ديال التلميذ وهي تقول لها شوف يا لاله ولدك راه فوضوي ومشاغب في القسم، وهي تقول لها راه ولدي مشاغب وفوضوي حتى في الدار، عمرني عيطت ليك، وكل وحده دير خدمة الله يرضي عليك. هادي واحد المرأة قالت لصاحبتها، قالت لها وفاطمة انت البارح راه شفت ولدك مدخل واحد الدرية للدار. قالت لها عا سكتي سكتي الله يهديه وخلاص، هذيك راها بنتك. هذا واحد الراجل كيوصي مراتو ديما كيقول لها عندك ملي الموت تمشي تزوجي عليا. قالت لي يهديك الله يا هذا الراجل، يهديك الله، انت تتزوج عليا 3 وانا حيه وحاسدني على 1 وانت ميت. هذا واحد الراجل مشى شرا واحد الكادو بمناسبة عيد الأم ديالو، وهي تقول لي المرأة قالت لي وانت فين هو الكادو ديالي أنا؟ قال لي الله يهديك لا لا، هذا راه سميتو عيد الأم ماشي عيد الزوجة ولا عيد المرأة. قالت لي حرام عليك هذا الراجل، أنا راني ردعتك أكثر من أمك. هذا واحد الراجل ديما كيوصي مراتو كيقول لها انا ملي نموت بغيتك تزوجي بولد عمي الجلالي، وهي تقول ليه هي على هاد الحساب ولد عمك عزيز عليك حتى لهاد الدرجة. قال ليها لا راه غير باع ليا واحد العام بقرة عوجه وبغيت نرجع ليه الصرف. الا شفتوا الراجل شاد من يد مرتو في السوق وسيرين كيتقداو، عداك وتسحبوا هذيك هي الرومانسية. هو راه عارف الا مشى حتى تلق ليها من يدها، حق الله العظيم تتشري ليه السوق كامل. هذا واحد الراجل ما كيعجبوش طياب مرتو، شد واحد اللوحة ويكتب فيها إن الله يحب أحدكم أن يعمل عملا فليتقنه، وعلق عليها في الكوزينة. شديتها المسخوطة الوالدين وعلقتها لي في بيت نعاس. هادي واحد المرأة قالت لراجلها، قالت ليه اجي لهنا، هادوك الميساجات اللي كانوا كيجوك البارح ديال من؟ قال لي عاد ديال الاتصالات. وهي تقول ليه علاه اتصالات بالسلامة كانت كتقول لك ما نقدرش نعيش بلا بيكو. قال لا وراه هددتهم باللي غنرجع انوي. هذا واحد خاينه صيفط لواحد خايتي message قال لها عاد زوجي بيا انا غنطيب ونعجن، وهي تقول ليها الطبخ والعجينه موضة قديمة، شوف واش كتعرف تولد. هذا واحد خاينه تخرج pilote ديال الطياره. واحد النهار داروا معاه استجواب في واحد البرنامج، قالوا ليه شنو هو السبب في النجاح ديالك؟ هو يقول لهم هي الوالده، كانت ديما كتقول لي سير وليدي بغيت لك طيارة اللي طيرك عليا ان شاء الله. اي هادي واحد المراة قالت الراجلها، قالت لي اجي هادوك الميساجات اللي كانوا كيجوك بالليل دياولاش؟ قال ليها راه عادي الاتصالات. قالت لي علاه اتصالات كتقول لك ما نقدرش نعيش بلا بيك؟ قال لها راه هددتهم باللي غادي نرجع انوي. اي ملي تكوني سايقه الطوموبيله ديالتك وتبان لك هذيك البلاكه ديال قف وياك توقفي، هذيك قف للرجال ماشي قيفي، انتوما العيالات راه ما كاينش اللي يوقفكم عسيري. اي باش تعرفوا العيالات راه غدارات وخطيرات. قال ليها راجلها ما تمشيش للعرس رانا كنغير عليك، ومشات بنت خبيه عليه، وفي الاخر لقاته هو العريس. اي لماذا المرأة إذا خرجت من البيت تزينت وتعطرت، وإذا بقيت في المنزل تبصلت وتمطشت وتقزبرت؟ اي هذه واحد الاستاذة عيطت الام ديال التلميذ وهي تقول لها شوف يا لاله ولدك راه مشاغب وفوضوي في القسم، وهي تقول لها راه ولدي مشاغب وفوضوي حتى في الدار، عمرني عيطت ليك، وكل وحده دير الخدمة ديالتها الله يرضي عليك. اي هذه واحد البنت طلعت للطوبيس وملي جات تخلص لقات ناقصها درهم، هو يكملها ليها واحد خونا. شوية ملي جات تلفت ليه لقاتو حاط يدو على كتافها ويقول لها ما تخافيش ها انا. اي هذه واحد المرأة تخاصمت هي وراجلها وهي تقول ليها كون عخديت ابليس وكاع ما خديتك التق، هو يقول لها لا يجوز شرعا المرأة تتزوج بخوها. اي هذا واحد الراجل جالس هو ومراته وساكتين شوية هو يشوف، قال لها فاش كتفكري؟ قالت لي كنفكر في داكشي اللي كتفكر فيه انت. هو جبدها معاه بواحد التصرفيقه، قال لها باغا تزوجي عليا يا بنت الحرام. اي مشيت ديك النهار بغيت نشري العسل وقلت مول العسل وتصاوب معايا شوية في الثمن، قال لي لا لا راه العسل راه زاد فيه. اي ما يسحبش ليا النحلة ولات كطير بالمازوت. اي راه واحد الحاجة ما بغاش تفهم ليا، كيفاش المراة المغربية ملي كيتوضر ليها ولدها كتبقى تبكي عليه، وملي كتلقاه كتشبع في يماه تصرفيق. الله يا خديجة الله، البرد والعجاج وقلبي ليك محتاج، امتى نجي نبوس يد الحاج ونلبسو التاج ونديرو واحد العراسيه بالدجاج. اي تصوري معايا نكون انا هو راجلك في المستقبل، وما كي كتخنزري فين غتلقاي بحال هاد الزين كله؟ اي ولقيت واحد l'application سميتها كيف تجعل الفتاة تعشقك، الليلة غادي نجرجركم كاملة الدريات. اي اشحال هذا ملي كنتي كتخرج من القهوة كتكون فيك ريحة الكارو، ودركا وليتي كتخرج من القهوة كتكون فيك ريحة اوريفلام. كي شتي درك الناس في الدول الاوروبية كاين اللي كيحفر على الغاز، كاين اللي كيحفر على الذهب، وكاين اللي كيحفر على البترول، الا عندنا في المغرب كتلقى شي كيحفر لشي. واي والدريات راه لقاو application اللي ترجعهم زوينات، وانتوما لقيتو شي application اللي ترجعكم رجاله؟ هاي اشتي اللي كيبغيك هو اللي غادي يجيب لك تقيشرات في هاد البرد.